لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله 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 فسورة إبراهيم مدمغ ذاكرا إذا أبى للمولى علي وتفكرا متى دفنوني بيتو رابطا أدازو لقد كان ينوي الخير لو كان مبصرا الله الله أجاور رب الواهب المتفضلا بقبري ويود الأب دم الكل يرى حياتي رمضان لو أوى إشارة تفسر ما ماذا لقد قبر بصرا وكنت أروفا علي ياتي وألدورا فوقع شخصي ما تقام ما أرى الله الله فما لي غير المصطفى البدر ماربو وفي جائزات الغير ما لي مرغبو هو الكل منه الكل بطنا وظاهرا فبارو سواه ما لا نبي مجربو الله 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 فمن نوره الكون منه تفجرت علوم جميع الرسل والكل يشرب فموسى وإبراهيم والروح كلهم تواصل بالعدل آمين فقربوا لا إله إلا الله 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 هو الكامل المحمود والصول والمنى وأنت الأبيب المصطفى والمقرب وقد شهد الله العظيم بأنه عظيم لخير الخلق خلق المهرب الله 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 عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة بها ينقاد دل العبد مطلب عليه صلاة الله في كل ضربات كذاك سلام مثله مسك وطيب لا إله إلا الله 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 الله
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة لنا كل المقامات تجلب عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة لنا بالموت طبعا الجنب يصب عليه صلاة الله ثم سلامه مع الآل والأصحاب دارا تقرب لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله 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 لا إله إلا الله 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 لا إله إلا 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 الله الله الله